الخطوة اللي قدام حضرتك دي ممكن تعرض حسابك على جوجل ادسنس ان هو يتعلق، وبغض النظر ان هو يتعلق، لا انت ممكن كمان ما تقدرش انك تستلم ارباحك من حساب الدفعات اللي هو بالجنيه المصري. ايه هي الخطوة دي يا عم هشام؟ تعالى كده معايا عشان نفهم الدنيا فيها ايه، لان الخطأ ده ارتكبه احد منشئين المحتوى في حسابه على جوجل ادسنس، وهنفهمه دلوقتي مع بعضينا. هنا بيقول لك لم تكتمل عملية اثبات الملكية للحساب المصرفي كذا. خلينا عارفين ومتأكدين ان انت لما بتيجي بتضيف حساب بنكي في حساب الدفعات الجديد اللي في جوجل ادسنس بيتم ايداع في الحساب بتاعك بيودع مبلغ اقل من 1 جنيه، معاك من قرش ل 99 قرش زي ما احنا اتكلمنا في فيديوهات قبل كده. ولكن المشكله اللي بيرتكبها منشئين المحتوى ان هم مش بيعرفوا يكتبوا الارقام بشكل مظبوط، مش بيعرفوا ان هم يكتبوا مبلغ الايداع بشكل مظبوط. وخليني اقول لك على حاجه، ان انت ليك 3 محاولات فقط لا غير عشان تقدر انك تعمل اثبات ملكيه للحساب المصرفي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بكل بساطه انت ليك 3 محاولات تكتب الرقم مره طلع غلط، الثانيه طلع غلط، الثالثه طلع غلط، ساعتها بيبدا يحصل مشكله في الحساب. ولكن المشكله هنا مقدور برضو عليها، وهقول لك تقدر انك تحلها ازاي عشان نبقى لمينا الموضوع كله بشكل بسيط وبشكل صحيح وبشكل سلس. طيب ايه المشكله برضو دلوقتي؟ الحساب ده دخل الرقم بتاع الايداع 3 مرات غلط، ولما لجأ لي في حل المشكله بدات ان انا ادخل اطلع على الحساب، لقيته بالفعل هو كاتب ارقام غلط. ولقيت هنا بيقول لي لما جيت اعمل اثبات الملكيه لقيته بيقول لي يجب الاتصال بفريق الدعم لاثبات ملكيه هذا الحساب المصرفي، ويمكن بدلا من ذلك محاوله ازاله هذا الحساب واضافته مجددا لاعاده عمليه اثبات الملكيه. طيب ايه الكلام ده؟ برضو الكلام ده ان انت بعد ما بتدخل الرقم بتاع الايداع 3 مرات بشكل خاطئ بيبدا ان هو خلاص انت كده استنفذت المحاولات بتاعتك. فانت كده عندك طريقين او عندك حلين بمعنى اصح، وهقول لك على الحل السليم والحل الصح اللي فيهم ايه. اول حاجه انك تلجأ انك تتواصل مع فريق دعم اليوتيوب من خلال الدردشه المباشره من خلال قناتك عشان يقدروا ان هم يفتحوا لك محاولات لاثبات ملكيه الحساب المصرفي مره تانية. والحاجه التانية ان انت تعمل ازاله للحساب تماما، يعني تعمل حذف للحساب بشكل كامل، وتبدا انك تضيف الحساب من اول وجديد، او تبدا انك تضيف الحساب البنكي من اول وجديد. وساعتها اجباري عليك لازم انك تنتظر الرقم بتاع التحقق او مبلغ الايداع التجريبي اللي ادسنس بيحطه لك في الحساب بتاعك، واول لما يبدا يوصل لك تبدا المره دي انك تكتبه بشكل صحيح عشان تتجنب المشكله اللي انت وقعت فيها اول مره. وهو ده اللي انا عملته بالفعل. بدات ان انا ادخل على طرق الدفع بالفعل زي ما هو موضح قدام حضرتك، وبدات ان انا اعمل حذف للحساب، بدات ان انا اشيل الحساب ده عشان اقدر ان انا اضيف الحساب من اول وجديد عشان يجي لي رقم التحقق عشان ابدا ان انا اعمل اثبات ملكيه للحساب المصرفي. هنا بيقول لي هل تريد ازاله طريقه الدفع؟ اذا ازلت طريقه الدفع فلن تتمكن من استخدامها مع منتجات جوجل وخدمات اخرى من جوجل بدون اضافتها مجددا. يعني انت لما تيجي تحذف الحساب ده لازم انك تضيفه تاني. ده المختصر المفيد بتاع الرساله دي. جيت هنا كده عملت حذف، خلاص بعد كده ما عملت حذف للحساب باجي هنا اعمل اضافه لطريقه الدفع الجديده، او بمعنى اصح بعمل اضافه للحساب من اول وجديد تاني. طبعا اول ما انا شلت الحساب او عملت ازاله للحساب بمعنى اصح، او عملت له حذف من حساب جوجل ادسنس او حساب الدفعات بتاع جوجل ادسنس، ظهر لي طبعا اشعار بشكل طبيعي، والاشعار ده بيظهر بيقول لتلقي العوائد يرجى اختيار طرق دفع صالحه. هو هنا ادسنس فهم ان انا عملت ازاله للحساب البنكي اللي انا كنت ضايفه. وطبعا هنا بما ان صاحب الحساب وصل للحد الادنى لدفع الارباح اللي هو 5000 جنيه مصري، فبدا ان هو ادسنس هنا يفهم ان مفيش حساب بنكي، فمش هيقدر ان هو يحول له الارباح على حسابه غير لما يضيف الحساب البنكي بتاعه. فالاشعار ده اللي هو بتاع لتلقي العوائد يرجى اختيار طرق دفع صالحه دي بتحصل في حاله لو انت مش ضايف حساب بنكي. بدات ان انا ادخل هنا بالمنظر ده كده اعمل اضافه لطريقه الدفع، حطيت الاسم على الحساب المصرفي زي ما هو مسجل في الحساب البنكي. وطبعا في بعض الناس بيواجهوا مشكله ان الاسم بتاعهم بيبقى كبير او الاسم بتاعهم بيبقى طويل، الاسم مش بيقبل زي ما هو مكتوب بالظبط في الحساب البنكي. يعني انت اسمك ممكن يكون مكتوب في الحساب البنكي ثلاثي تقدر انك تكتبه ثلاثي، مكتوب رباعي تقدر انك تكتبه رباعي. الاسماء الخماسيه ممكن بيحصل مشكله ان الاسم بمعنى اصح مش بيتكتب كامل في الاسم على الحساب المصرفي. ساعتها بتعمل ايه؟ ساعتها بتلجأ انك تكتبه رباعي بدون اي مشاكل على الاطلاق، وبعد كده بتكتب رقم حسابك بصيغه الايبان، وبعد كده بتكتب رمز السويفت كود. وطبعا بعد كل الكلام ده لازم انك تكون عارف ولازم انك تكون متاكد ان الحساب بتاعك ده حساب مصري، حساب بيستقبل الدفعات بالجنيه المصري عشان تتعامل مع ادسنس بدون اي مشاكل على الاطلاق. طبعا بعد ما اضفت الاسم واضفت رقم الحساب بصيغه الايبان ورمز السويفت كود، جيت اعمل حفظ، جه هنا برضو نفس الرساله اللي بتيجي
بتيجي كل مره، وهي اثبات ملكيه حسابك المصرفي. ستودع جوجل مبلغا اقل من 1 جنيه في حسابك المصرفي في غضون 3 ايام عمل. يرجى الانتقال الى صفحه طرق الدفع وادخال مبلغ الايداع المحدد. وعشان تقدر انك تعرف ازاي انك تدخل مبلغ الايداع بالصيغه بتاعته اللي هيبعتها لك جوجل، او بمعنى اصح الرقم اللي هيبعته لك جوجل، هسيب لك فيديو في شاشه النهايه تقدر انك تروح تطلع عليه عشان تتجنب اي مشاكل تحصل في الحساب، وتعمل الموضوع ده بشكل بسيط من اول مره، عشان ما تستنفذ كل المحاولات بتاعتك في ادخال رقم الايداع ويحصل تعليق في الحساب مره كمان، وتعمل اضافه لحساب البنك مره كمان، وتبقى انت كده بتاخر نفسك على الفاضي. محدش يفتكس يا جماعه من فضلكم في الرقم بتاع الايداع التجريبي. محدش يجي يقول لي اصل هو قايل اقل من 1 جنيه وبعت لي 63 جنيه، محدش يقول لي اصل هو قايل اقل من 1 جنيه وبعت لي 100 جنيه. لا، هو الموضوع مش كده اطلاق، هو بيبعت اقل من 1 جنيه. يعني المبلغ اللي انت ممكن انك تشوفه ان هو 63 جنيه ده هيبقى 63 قرش، المبلغ اللي انت تشوفه 87 جنيه ده هيبقى 87 قرش، وهكذا. وهعرفك ازاي في الفيديو اللي انا هسيبه في شاشه النهايه انك حتى من غير ما تكتب رقم الايداع او من غير ما تضطر انك تكتبه بشكل يدوي، اعرفك الميزه اللي عطاها لك جوجل ادسنس في ان انت تختار مبلغ اصلا الايداع بدون ما انت تكتبه بشكل يدوي، بحيث يتم اثبات ملكيه الحساب المصرفي بدون اي مشاكل على الاطلاق. المبلغ بتاع الايداع التجريبي ده بيوصل للحساب في خلال قد ايه؟ ممكن يوصل في خلال 3 ايام عمل، ممكن يوصل في خلال 5 ايام عمل، في اوقات او في بعض الحسابات اللي انا اشتغلت عليها وصل بعد 24 ساعه، وفي برضه حسابات انا اشتغلت عليها وصل بعد 6 ايام عمل. فانت ما عليك انك بس تنتظر لغايه لما يوصل لك مبلغ الايداع بدون اي مشاكل. طيب مبلغ الايداع ده انا هتعرف عليه ازاي؟ مبلغ الايداع ده هيسمع عند حضرتك في الابليكيشن اللي انت رابطه بحسابك البنكي او تبع البنك بمعنى اصح اللي انت بتتعامل معاه، وممكن يجي لك بيه رساله على الموبايل المسجل في حسابك البنكي. فسواء كده او كده انت بتقدر تطلع على الرقم ده عشان تقدر انك تدخله في حسابك على جوجل ادسنس بدون اي مشاكل. دي المشكله اللي انا حبيت ان انا اطرحها النهارده عشان برضو اعرفك ان انت لو استنفذت محاولاتك تقدر ازاي انك تعمل اثبات ملكيه للحساب المصرفي. طيب بالنسبه للناس اللي هتيجي هتسالني هتقول لي طب انا ما عنديش امكانيه ان انا اتواصل مع فريق الدعم. لا، انت عندك امكانيه انك تتواصل مع فريق الدعم، بس انت لو هتحسبها ممكن فريق الدعم يحل لك المشكله او يفتح لك المحاولات ممكن بعد 48 ساعه. طيب ممكن ان انت في خلال ال 48 ساعه دول تزيل الحساب البنكي وتضيف الحساب البنكي مره كمان ومبلغ الايداع يجي لك. فانت لو هتحسبها هتلاقي الموضوع هو فمنع ان انت تدخل في قصه مع فريق الدعم ملهاش اي 30 لازمه على الاطلاق. لا، حاول انك تزيل الحساب وتبدا انك تضيفه من اول وجديد تاني. طيب في حاله ان انت برضه لو اتاخرت او بمعنى اصح لاحظت ان في تاخير في مبلغ الايداع، او بمعنى اصح ان مبلغ الايداع ما وصلكش على الحساب، تعمل ايه؟ قعدت مثلا 10 ايام، قعدت اسبوعين، قعدت مثلا 20 يوم، المبلغ بتاع الايداع التجريبي ده ما وصلكش، تعمل ايه؟ بتضطر انك تزيل برضو الحساب وتبدا انك تضيف الحساب البنكي من اول وجديد تاني عشان يوصل لك المبلغ بتاع الايداع. وخليني برضو اقول لك على حاجه، ان بنك مصر زي ما بقول في كل مره، بنك مصر مش بيقبل المبلغ بتاع الايداع. يعني لو حسابك بنك مصر حاول من فضل حضرتك انك تعمل حساب بنكي في بنك تاني زي بنك الاسكندريه، زي بنك القاهره، زي البنك الاهلي. الثلاث بنوك دول انا ما واجهتش اي مشكله معاهم على الاطلاق، والبنوك دي بتستلم المبلغ بتاع الايداع التجريبي بدون اي مشاكل، وبتستلمه في فتره زمنيه قياسيه حرفيا وقصيره جدا. فما حدش يجي يقول لي اصل انا بنك مصر الى الان مش بيقبل الايداع التجريبي. طيب هل موضوع الايداع التجريبي ده ممكن ان هو مثلا بعد كده يتحل، او ممكن بعد كده ان جوجل تستغنى عنه؟ انا اعتقد ان جوجل فيما بعد ممكن ان هي تستغنى عن موضوع الايداع التجريبي ده، ولكن الموضوع ده مش هيبقى دلوقتي، هيبقى قدام شويه لما الدنيا تستقر. طيب جوجل بتعمل برضو اثبات ملكيه للحساب المصرفي ده ليه؟ عشان خاطر حاجتين. اول حاجه عشان تتاكد ان الدفعه بتاعتك، او بمعنى اصح الحساب بتاعك ده، لما تيجي تبعت لك عليه دفعه بالجنيه المصري هتقدر انك تستقبلها بشكل طبيعي. الحاجه رقم 2، وهي دي الحاجه برضو اللي بتحمي فيها جوجل خصوصيه صاحب الحساب، وهي عشان تتاكد بمعنى اصح ان انت صاحب الحساب، ان انت اللي شغال على الحساب بتاعك، ان انت الحساب البنكي ده انت اللي بتمتلكه. حاجه كده بمعنى اصح عشان بتمنع بس منها الاساليب بتاعه الهاكر اللي بقت موجوده بشكل كبير جدا خلال الفتره الاخيره، وبتامن برضو بيها صاحب الحساب بشكل كامل. يعني حاجه تبع كده سياسه الخصوصيه والامان عند جوجل، عشان كده هي بتعمل موضوع اثبات ملكيه الحساب المصرفي. هو ده كان يبقى الفيديو بتاع النهارده اللي حبيت ان انا اعرفك فيه المشكله دي، وحبيت ان انا اطرحها عليك عشان تقدر انك تتعامل معاها في حاله ان انت لو اتحطيت فيها في يوم من الايام. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايكك شيرك سبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.